ساحل سانجانغ في الجنوب الغربي لجزيرة جاوا الإندونيسية، والمناسبة قلما تحدث. يطلق القائمون هنا على مشروع حماية نسور جزر إندونيسيا عددا منها في الطبيعة بعد أن أعيد تأهيلها سابقا في محميتهم. يراقب الخبراء سلوك النسور لنحو أسبوعين للتأكد من قدرتها على التأقلم مع الطبيعة دون أن يطعمها أحد. لكن أبرز ما يهدد هذه النسور هو تراجع المساحات الخضراء ومصادر الغذاء والمياه، إلى جانب صيدها بهدف تربيتها منزليا أو الاتجار بها محليا ودوليا. ما زال بعض الناس يهوى تربية النسور، وهناك من يعتقد أنه بامتلاك نسر فإن هذا يعزز مكانته في المجتمع، ولأن النسور محمية قانونيا فإن من مسؤوليتنا توعية المواطنين بذلك. في اليوم التالي توجهنا إلى مرتفعات كاموجانغ على بعد نحو 120 كيلومترا من ساحل سانشانغ، حيث أسست محمية منذ 6 سنوات لإنقاذ النسور وإعادة تأهيلها. المبادرة حديثة نسبيا في بلد تحتضن جزره نحو 80 نوعا من النسور، أي نحو ربع أنواع النسور في العالم. بعضها مرتبط بجزيرة معينة كنسور جاوا وسلويسي وفلوريس ورجوا لبابوا والنسر البحري أو الجبلي وآكل الثعابين وذي الريش الذهبي ونسر برونتوك أو نسر بوندول. هناك نحو 20 صنفا من النسور تهاجر إلى إندونيسيا شتاء، وقد تصل أعدادها إلى مئات الآلاف، وفي ذلك الموسم يكون الغذاء وفيرا في الجزر الإندونيسية، ومجيئها يحافظ على توازن بيئي. وتسعى مؤسسة الطيور الجارحة وبدعم من وزارة البيئة وشركة برتامينا إلى إنقاذ النسور من الانقراض خلال العقدين القادمين ورؤية تكاثرها في المحمية، وهو ما لم يحدث بعد. تحديات كثيرة تواجه مساعي إنقاذ النسور، ومنها أن هذا المكان لا يكفي لرعاية أصناف النسور المنتشرة في مختلف الجزر الإندونيسية، كما تهدد النسور أعمال تقطيع الغابات وحرائقها وملاحقة الصيادين والاتجار بالنسور في السوق السوداء. صهيب جاسم، الجزيرة، من جبل كاموجانغ في محافظة غاروت بإقليم جاوا الغربي.